Hello, my friend. Can you play this quiver dolce and espressivo? ويفر؟ ويفر ايه يا مايسترو؟ انت جعان ولا نفسك هفاك على بسكوت بالشوكولاتة؟ How dare you? استهدى بالله يا مايسترو، وانا هعزمك بعد البروفا على بيبو هيرم عظمك. You don't understand me. Okay. Play the crochet at measure 5. يا مايسترو مزورة 5 ما فيهاش كروشات، دي كلها نوارات. It's my mistake to come here. There is no concert. مفيش حفلة، اكل انا الويفر. اهلا وسهلا، معاكم احمد محمود من قناة وينجز اوف فايلن، وهتكلم عن اسماء الايقاعات في 3 ثقافات مختلفة او 3 طرق مختلفة: الطريقة الفرنسية، الطريقة الامريكية، والطريقة الانجليزية. احنا في مصر بنتبع الطريقة الفرنسية في تسمية الايقاعات. الفرنساويين بيطلقوا على الايقاعات اسماء بناء على شكلها. الفرنساويين بيطلقوا على الدايرة دي اسم روند عشان مدورة، وبيطلقوا على الشكل ده اسم بلانش عشان دايرتها بيضة، بيطلقوا على الشكل ده اسم نوار عشان دايرته سودا، وده اسمه كروش عشان له خطاف او سن، وده الدوبل كروش عشان له سنتين، وفي تريبل كروش، كوادريبل كروش. لو كنت رحت اي مكان بيعلم سولفيج او مزيكا، ففي الغالب هتلاقي قدامك لوحة شبه اللي انا عارضها قدامك دي. النظام الامريكي بيسمي الايقاعات تبع لقيمة تقسيماتها بالنسبة للروند. هو بيعتبر ان الروند وحدة زمنية كاملة، وبيسميها هول نوت او النوتة الكاملة. بيقسمها لنصين متساويين، وبيسمي الشكل ده هاف نوت او نص نوتة، وبيرجع يقسمها تاني لنصين متساويين، بيقسمها لاتنين كوارتر نوت او ربع نوتة، وهكذا زي ما احنا شايفين في الشكل اللي قدامنا. الاسم نابع من قيمة التقسيم اللي بياخده الشكل الإيقاعي. يعني طبيعي يبقى الكروش اسمه 8th نوت والدوبل كروش اسمه 16th نوت. تعالوا نرجع تاني للوحة الأولى ونشوف الفرق بين التسمية الأمريكية للإيقاعات والتسمية الفرنسية للإيقاعات. قبل ما نبدأ في شرح التسمية الإنجليزي للإيقاعات، أحب أفكركم إني كنت عامل حلقة قبل كده عن أسماء النغمات في البلاد المختلفة في حلقة بيانو تعليم قراءة النوتة، وهو عبارة عن برنامج هيعرفك أسماء النغمات في البلاد المختلفة وعلى الكمبيوتر، وهيعرض لك تردداتها الصوتية وبتتكتب فين على النوتة الموسيقية. البرنامج ده كان معمول في الأساس لنظام ويندوز، بس في آخر لحظة كنت طلعت منه نسخة لأندرويد، فبالتالي الديزاين كان أصلا مخصص لويندوز، فلو هتستخدم النسخة الأندرويد يعني على التابلت هيبقى مريح أكتر من الموبايل. هسيب لكم اللينك بتاعه في وصف الفيديو تحت. الطريقة الإنجليزية في تسمية الإيقاعات ورثت كتير من التسميات اللاتيني اللي كانت موجودة في العصور الوسطى، وده عطل إنها تتطور وخلى نظام التسمية فيها عقيم وغير عملي. يعني مثلا في العصور الوسطى كان أقل قيمة إيقاعية موجودة هي البلانش، وكان اسمها مينيم. الإنجليز ورثوا نفس الاسم للبلانش، مينيم. الروند اسمها سيمي بريف، وكان في إيقاعات أكبر من الروند موجودة وكان اسمها بريف، ودي بتساوي 2 روند، عشان كده الأمريكان بيسموها دبل هول نوت، أما الفرنساويين بيسموها دوبل روند. وفيه اللونجا ودي بتساوي 4 روند. هتلاقي الإيقاعين البريف واللونجا رغم استخدامهم النادر في عصرنا الحالي موجودين في برنامج سيبيليوس في تاني تاب في الكيباد لو انت عايز تستخدمهم يعني ومش عارف هما فين. مع تطور الموسيقى وظهور تقسيمات أقل من البلانش، أطلق الإنجليز على النوار اسم كروتشيت، ومش عارف هما ليه سموا علامة ملهاش سن باسم يدل على إن ليها سن. أطلقوا على الكروش اسم كويفر، وعلى الدوبل كروش اسم سيمي كويفر، وعلى التريبل كروش ديمي سيمي كويفر، وعلى الكوادريبل كروش هيمي ديمي سيمي كويفر. الأسماء المختلفة لنفس الإيقاع مش هتخليك تؤديه بطريقة مختلفة. الإيقاع هو قيمته متغيرتش، بيتكتب بنفس الطريقة ويتأدى بنفس الطريقة، بس اسمه بيتغير من بلد وثقافة لبلد وثقافة تانية. أظن بعد المعلومات اللي عرفتها في الفيديو ده تقدر تتعامل مع موسيقي من بلد وثقافة تانية عن ثقافتك وتفضل فاهمه، أو إنك تكون بتستخدم برنامج موسيقي ويكون بيستخدم أسماء أنت مش متعود عليها، هتعرف برضو تتعامل معاه، أو حتى عشان تبقى عارف هي ليه اسمها كده وجت منين، وده أكيد هيغير نظرتك عن الفن اللي بتأديه
أو حتى بتتذوقه.